دار لك انا نجي معاك تجي معايا راه ما واش نفس. شكون؟ وقريب. السلام. سلام امينه. كي دايرة؟ لبس عليك؟ الحمد لله. صحتك لاباس؟ ربي يخليك. كي بقيتي مع خاطرك؟ وشويه، اللهم لك شوية، الحمد. الحمد لله. اللهم لك، دخلي. شويه، لا يدخل لك الخير. غادا نطلع حيت ولدي غيجي من المدرسة وراكي عارفه خصني نوجد ليه الماكلة وهذا والله باش يخلي عاود لك. يرجع. الله يخلي لك. كاين عا بوحدك؟ وشكون اللي معايا؟ معايا الله سبحانه مسكين. وتعالى. وغتبقاي ساكنة هنا عا بوحديتك؟ وهاد الساعة رانا بوحدي، ساعة اخرى يفرج الله. مسكينه، ياك انت بخير؟ الحمد لله، الله يخليك. الحمد لله. الحمد خوتي. لله. الحمد لله. ياك الخاطر مزيان؟ شويه، اللهم لك الحمد. اللهم لك. وحيتي ما نبقاوش نهضروا قدام. لا لا لا، طالعه انا جبت لك على فلوس الكرا، الله يعطيك صحيح. الله يخلف عليك. الله يكبر بك. انتي العشية ونكتب لك التوصيل. واخا، ان شاء صافي؟ الله، بحول الله. ان شاء الله. الله يحفظك. الله والله يبارك. يرحمهم ويوسع عليهم. امين امين. لا احتاجتي شي حاجة عيطي عارفه عليا. اللي كاين. احنا- راه المرحومة كانت تموت عليك. الله يعطيك صحيح. الله يحفظك، سلمي على امين. سلم عليك الخير والرباح. يلا. الله يحفظك، سلامة. سلام. الساعة. سلام. تجيتي؟ وأما فين ما نجي ما نلقاكش انا هنا، الله يا امي الله. انا يا خويا ترى انا كنت عند مينا، هبطت عندها ديت لها فلوس ديال الكرا. ايوا حتى الهوته عندنا في قاع الدار والماكله عندنا في قاع الدار وحنا كاع مسيقين الاخبار. اش من هوتا امي؟ ويلي، علاش من هوته؟ امينه ياك ماتت لها امها وباها. وهادشي راه عارفينه من شحال هادي، ماشي شي حاجة جديدة علينا امي. ايه، ولكن راه بقات عا بوحدها. راني سولتها قلت لها شكون اللي ساكن معاك؟ قالت لي ما ساكن معايا حتى واحد، انا راه عا بوحدي. اشنو اش بان ليك تتزوج بيها؟ ويلي امي. كيفاش ويلي؟ امينه امينه؟ ايه امينه امينه. مالك جاتك؟ مالها بوحديتها، لا تابع لا متبوع. وتبغي زعما؟ ايوا خلينا نحاولوا معاها تتبغي، اما احسن نتزوج بيها. والله العظيم زعما انا اللي بان ليا بوحدها، لا ما عندها لا ام لا اب لا خوت لا حتى واحد، راه بوحديتها عندها الله سبحانه وتعالى، وحنا كارين كارين عندها. اللهم ديالنا ما يديه غيرنا. امي خربقتيني بهاد الهضرة هادي، وزعما الا قلتي لها تبغي؟ ولي وحدي تا انا مع من داوي؟ انا مع من؟ انت مالك؟ ورونتيني، والله الا رونتيني. ومالاش؟ اش بان لها كاع؟ مالك على مزيناتك؟ راجل وظريف، الله يعمرها دار، ومربي واستاذ قد الدنيا كي لا قالوا يخطيك عليا الله. المصريين. لا يخطيك. وشوفي سيري جبدي مع الهضرة. ياك؟ صافي، جبدي مع الهضرة. حيت. يا ربي، حنا الله شوفوا هادشي فاش غيكمل. السلام عليكم. وعليكم السلام امينه، سلامه. لاباس كمال؟ لاباس، بارك كي داير الله مع فيك. الصحة؟ الحمد لله، كيف بقيتي شوية وشويه، الحمد لله، واخا الفرق صعيب ولكن الحمد لله. ايوا، المكتب ديال الله، ما عندك ما دير. واخا بقى فيا با وامي وبا، دائما كنت كنقولها لي، كنقول لي سير بشوية با، سير بشويه، السرعة راه كتقتل، ولكن اللهم لك الحمد، اللي جات من عند الله مرحبا بها. هو ماشي نعاس، قال لي داه نعاس في لا في الطوموبيل. داه نعاس. مسكين. الحمد لله على كل حال. اش كتعاود انت؟ ايوا حنايا. مزيان. كلشي كي داير مع مزيان. الخدمه؟ ايوا شويه، الله يجعل البركة. الحركة ماشية؟ الكريديات. ما كاين الكريدي. وانت علاش ما ديرش هذيك اللافتة كبيرة وتكتب ممنوع الطلاق؟ طلق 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 طلق. هو الرزق على الله. إيه، باش ما يبقى يجي عندي حتى واحد، هادشي اللي بغيتي. زعما الكريدي هو اللي ايوا. كيجيبو. الكريدي هو كلشي هو. صح. وعرفتي علاش جيت عندك انا؟ خير وسلام. جيت اسيدي حيت والدي قبل ما يموتوا، يا ربي ترحمهم في هذا النهار، امين. راه وافقوا لينا باش نتزوجوا. بصح؟ والله. ما تقوليهاش. والله العظيم. وان شاء الله راك السكينه، شتي ما نقلبوا لا على كرا لا والو، خلاو لي الدار، انت مول الخير، مفرشه كلشي. لا، ما نسكنش معاك امينه. الا بغيتي نمشيو نسكنوا في الدار اللي قلت لك، الدار لا، ديالي. لا، لا، ما نقدرش. خلي. ولا ما نقدرش انا نخلي والديا، ويلي، دار والدينا داك راه نشم فيهم الريحه، راه كيبان لي با هنايا، امي هنايا، كلشي. ما نقدر، هذا هو شرطي، انا قلت لك نهار الاول كمال، و surtout دابا ملي ماتوا هما في الحياة وكنت غنسكن معاهم، ما حسك باتوا نبيع دارهم، لا ما نقدرش. ولكن من الاحسن تكون الدار ديالي، من الاحسن امينه. شوف، حنا ما بيناتناش. حنا ما طالعين، ما داخلينش على الطمع ولا هادي. خصك تقولي الطمع عاوتاني، تقولي ولا هذا لا. بغاني على قبل الدار ولا شي حاجة لا. ولا. لا لا، باين الانسان سيماهم على وجههم. ايوا، ان ايوا شاء الله. غتوجد راسك. صافي، انايا معك، يلا. صافي. وخبر مفرح هذا النهار هذا. دابا انا يلا. دابا بخبارك انايا راه كاع صحاباتي وداك الشيء غادي يغيروا، غايقول لك يا اختي خداتو خياط، عرفتي شنو هو؟ ما غتخيط ما والو. دابا انت راه كلشي على حسابك. وحكا فكرتيني، ما غاديش نديرو عيل عائلة خفيفه، داك الشيء، عرفتي علاش؟ بحكم الموت وداك الشيء، ما ندير لا هذا لا والو. ولا خاطرك اللي صافي. بغيتي. عا جوج لبيسات وهادي. بصح. تواب زوينين جبتي، تبارك هذا الله. اخر ما كاين دابا، شوف، اخر ما تبارك كاين. الله. اخر ما كاين. وجيب لنا cliente، فين صحاباتك؟ فين هما؟ صافي، ويلي. ويلي. راجلي خياط وما نجيش. عندك. يلا سير، الله يلا، يسهل الله عليك، ما يبارك فيك. نشدكش. صافي، انا خدام شويه، لا شي. يلا سلام عليك. سلامه. الله يسهل امرك. امين، بارك يلا. الله فيك. سلام. قلتي الغدا باقي ما طابش ولا كيفاش؟ وانت راه يلاه لقيتيني طليت عليه، بغيتي عيوك شوية وانا نحطو لك. شحال ديال الوقت، شحال؟ وانا حاسبه الطاجين شحال تاع الوقت، صافي وكح ونحطو لك. اش غديري؟ عرفتي clients كيتسناوني. وما تمشيش بالجوع. خلي لي العشاء، صافي، خلي لي العشاء مزيان. يلا، سلام عليك. يا اختي، هاد الراجل شحال زربان عندي، يطير يطير. client حسن لك من هاد الطاجين لو جبتيها في راسك، طويجين باللحم والبرقوق والجلبانه. ولكن عنده الحق، قال لك اللي خلى غداة لعشاه ربي غناه. هكاك هذا هو باش بدلتي ولدي. واصل وجهك يا امينه، والله تباص. ايوا والله اليوم اللي تزاكلت معاك عبيه ولا بك، تنعرفك فين خدام واش كدير باش نعرف كاع باش بدلت ولدي. باص. امين، ها امين، امين، شتك ناعس، تقعد. راك امي. كيفاش مالي؟ مالت لك؟ وخلعتيني. خلعتك بعونه، خلعتيني، اش كدير؟ ياك لاباس؟ قلت راه جبت لك الخبار ديال لاله امينه بمن مجوجه. بمن؟ والو، سحب لي شي حاجة وشي همه وشي شان بحال استاذ وليدي امين، والو، ها خياط. وامي راه المكتب هذاك، صافي. ويلي على المكتب. واش غنديروا ليها؟ دار لك انا ندوي معاك وكنت تدوي معايا هكا، راه ماشي شي حاجة اللي خدات على واحد الراجل كيخيط على قد حاله. امي راه اللي مجوجين مجوجين في السماء قبل الارض. اي لا، مجوجين في السماء بالارض، ايه عارفين هادشي عارفينه. دابا زعما هو دابا احسن منك انت اللي استاذ تبارك الله، الصلاة على النبي. امي. صاك على الغمة قتلتيني عب امي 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 امي، بلاش عليا. ولكن والله لا خليتها فيها، على خليتها فيها حوجي. اش باغا ديري؟ هي مينا وانا ماشي صحاب. اش باغا ديري؟ داير لك تا وياها، انا اللي عارفه اش غندير، سوقك اش غندير. صافي امي، ديري اللي بغيتي. صافي، خليني غنعس، ديري اللي بغيتي. نعس ما تنوض. صافي. قد اللي بغيتي. كي داير هذا هو اللي قال لي انا فهمو ندادي هو يقلع فتادي السر. صافي، نديرو نجي عندك مع الجوج، صافي، جوج نتلاقاو. يلا طيب، سلام سلام، لاباس؟ شفتك جيتي اليوم بكري، ها انت عايز تدخل، انا نجيب لك الغدا. قريب الغدا؟ آه. وعطيني بعدا شي كاس الماء بعدا يكون بارد. ها هو، يلا عمرتو، تقول لك كنت غادي نشرب العكس، المرة نقول غنشرب. صافي. كتاب ليك. بارد بعدا، بارد. بارد. يلا، شكرا. انا قربت. عايشة؟ شكون هاد عايشة؟ كمال. انا. كمال. ما؟ شكون هاد عايشة؟ انا عايشه. ها هي. هكا صاحبي رحمون هذاك. جاوبي جاوبي جاوبي. الو. الو. ويلي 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 ويلي، رحمون مقيد عليه عايشه. كون دارت لك شكا غتجيبي لي التليفون. بالعام درت لك عائشة باش تجيبي لي التليفون. برحمون كي داير؟ بخير هاني؟ لا لا ما لا لا ماني الدار هادو. كي داير؟ بخير هاني؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس سيدي؟ لاباس. بخير. بارك الله فيك، مرحبا. الله يبارك فيك. اش حب الخاطر؟ وانا غنشوف. شوفي، مرحبا بك، شوف. الله يعطيك صحيحتك، بارك الله فيك. كاين هاد الموديلات هادو. فينا؟ هاد الموديل، كاين هاد الموديل هذا تا هو زوين. واش ليك؟ لا لا، ماشي ليا. ماشي. لا، ماشي ليا. شوفي، هذا سي زوين، هذا الثوب هذا راه زوين، هذا اخر ما كاين هذا الثوب هذا. كاين هذا الموديل هذا. كاين، تبارك الله تبارك الله. وعاد هاد الموديلات اللي هنايا. وعاد الثواب عاوتاني، الثواب الا بغيتي اختاري الثوب اللي بغيتي نصاوب. لا لا، ما بغيتش الثوب، انا بغيت الجلابه تكون طالعه. بغيتيها طالعه؟ بحال هذيك l'orange اللي تمايا. ما كاينش بحالها في شكل اخر؟ كاين هذاك الشكل اللي من ليه. لا، اللون. كاين اللون راه كاين داك ال bleu، bleu ciel. لا لا، ال bleu في شي شكل لا. كاين هاد شوفي هذيك. نعم، هذيك كحلة. هي. هذه. هذيك ال noir تاهي زوينة هذيك. شحال كيدير هادشي تبارك الله؟ شوف اختاري، ماشي مشكل، اختاري الا بغيتي. انا راه قالوا لي انت راه واحد ما الراجل كاين حتى ظريف. مشكل. كتخيط مزيان وكتدير مزيان مع الناس. مرحبا بك، مرحبا. شوف اختاري اللي بغيتي وما يكون خاطرك. والله العظيم لا حرت، ما عرفتش شنو. عندك هذا الموديل ولا هذا الموديل هذا تا هو زوين، هذا اللي هنايا. لا، ما بغيتش هاد اللوانات بحال هكا، بغيت شي لون. ما شتيش شي موديل عندك ناخذ عليه؟ شي موديل ما لا. عندكش؟ لا لا لا، ولكن تقريبا بحال هاد الشكل تقريبا. هنا بحال هذا. غير المهم انا بغيت جلابه تكون طالعه، حيت السيدة اللي بغيت لها الجلابه صاحبه ولدي. عاود مش ايه. وراه شنو قلت؟ كتعرف صاحبه ولدي. مشكل. هذاك الشيء علاش وهي رقيقه، بغيت لها شي جلابه هذه راه علاش ما جبتيهاش معاك؟ لا، ما جبتهاش معايا حيت هي ما مسالياش فهمتي، هذاك الشيء علاش. جيبيها باش ناخذوا على العبار، ناخذوا على لا لا لا، انا راه بغيت الجلابه تكون طالعه، ما بغيتش عاد نخيطوا وعاد نتسناو عاد، لا، شوف لي جلابه. الا بغيتي الاسبوع اليوم شنو هو؟ اليوم خميس. الخميس الجاي نوجدها لك الا بغيتي. الخميس. عطينا العبار تقريبا، العبار. المهم رقيقه، شتي بحال هاد الشكل، هاد الجلابه هادي، ولكن هي رق منها شويه. ماشي مشكل، صافي. انت دي عريضة بنت لي. في هذا اللون نيت، في هذا اللون noir. ايه، في الكحل ماشي مشكل. ماشي مشكل. الخميس قلتي؟ الخميس بحال هاد الوقيته تلقاها موجوده. وشي ثمن مزيان. ما كاين حتى مشكل، نقاد معك الثمن، ماشي مشكل. D'accord. معاش نجي نهار الخميس؟ 12. مع 12. ها انت دابا انا ما نعطيك حتى حاجة تنجي باش نخلصها لك في مرة ونمشي بحالاتي. ايوا خصني شي عربون ضروري، شي تسبيق باش نعرف راسي انا راه حيت غنوجدك على قبلك دابا، انا ماشي. ياك؟ واخ، انا غنخرج ونرجع عندك. واخ. صافي. يلا. انا جيت، سلام. سلام، مالك؟ لا، حيت كان عندي فلوس هنايا. ما لقيتي مطيحين؟ لا لا. ماشي دابا مشكل. بشحال غتخلي ليا الجلابه؟ اخر ثمن. 900 درهم. لا لا، بزاف والله. 900 درهم ليك نسيه. لا لا، بزاف 900 درهم، صوب شويه، صوب. راه قالوا لي انت واحد الراجل طيب وخياط زوين تبارك الله. هانت بحال هذه، شحال هذه؟ هي 1300 درهم بحال ديالك اللي بغيت، هي 1300 درهم. ياك؟ انا راه ملي شفتك المراة بعقلها وداك الشيء. الله يحفظك، الله يعطيك. 1300 غنخليك 900 درهم. واخا سيدي، ها انت ها 300. كمل لي 500 درهم. لا لا لا، ما عنديش هادشي اللي هازه معايا هاد الساعه. ماشي ها مشكل. 300، وملي نجي نهار الخميس. نجيبها لك. ان شاء الله. كمل لي. اعطيني السميه. زهرة. زهره. اييه. هيا تسبيق 300 درهم. ها الله يعطيك الخير، شكرا. باقا 600 درهم. بقى 600 ان شاء الله. صافي. باذن الله. غادي قلتي هادي يا شي واحد- سيدي، لا دابا هاد الدريه اللي قلت لك صاحبه ولدي، هي صاحبه ولدي ولكن هي مجوجه وغادا تطلق. كيف صاحبة ولدك مزوجه وغتطلق؟ المهم دابا انت ما غتفهمش في هادشي. دابا هي مجوجه وغتطلق، المهم نهار الخميس عافاك نجي ان شاء الله. الله يعطيك الخير، تكون شي خياطه نيت. ما كاين مشكل، ما كاين مشكل. حتى ان شاء داك الله. الثوب زوين عندك، راه نشوف. هذا؟ الثوب. لا اللي الفوق. هذا؟ هذاك راه نشوف. هذا تكشيط هذا. ياك؟ اه. نشوف. آه. هذا اخر ما كاين هذا. ياك؟ تبارك الله. ياك ماشي العراسيه عندك عاوتاني؟ لا. ولا لا. شي لا لا لا. آه. لا لا، عندي عندك جليلي بيا. ماشي تاعك. مشكل. الله يعطيك الخير، شكرا. ما كاين مشكل. المهم صافي. صافي. نهار الخميس. ان شاء ياك؟ الله الخميس الجاي ان شاء الله. حيت مزروبين بها. ماشي مشكل. صافي. الخميس مع 12 ان شاء الله. مع 12. إن شاء الله. ايوا صافي، الله يعطيك الخير. آمين، شكرا. آمين. ما بارك كاين الله مشكل. فيك. السلام عليكم. لطيف مزوجه مصاحبات هاد العيالات هادو على افكار عندهم، ما فهمتش انا. هاد مزوجه وكتقول لي فوجي انايا مطلقه مصاحبه، اعود ولا مشيت الراجل مشكلة. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي داير؟ لاباس. لاباس عليك؟ الصحة؟ لاباس، بارك شي الله بخير؟ كي فيك. داير بحركة؟ الحمد لله، الله يجعل مزيان. البركه. الحمد لله. كي دايرين؟ الله مالين يبارك الدار؟ فيك. كلشي الله مزيان؟ الله يبارك فيك. حراره اليوم. شوية، ياك شي الحمد منكر؟ جيتي في طاكسي ولا جيتي؟ لا، جيت في الطوموبيل. مزيان. الله يحفظك، كي الله داير يبارك انت؟ فيك، الحمد بخير؟ لله، بارك الله غنضرب ديك الجلابه. هنا جلابه. اويلي، هي قلتي لي جي نهار الخميس راه تلقايا مصوبه. هذا تسمعي خميس. اه. واليوم شنو هو؟ هو راه الخميس. هيا انا كنضحك معك، كاين هاي ما تخليش. تبارك شوف الله. شوف تبارك الله، شوف كي جات. شوف، شوف. اييه. كي جاك هادشي؟ لا، ما شاء الله. شوف شوف الخياطه كي دايره. خيطه غزاله، تبارك الله. شوفي نشوف. العبارات هما هادو. نشوف. لا، دوا هذا تبارك الله. وهذاك. دوا عباره. حتى هي ماشي غليظه، هي عاد لا. ضعيفه. من عطيتيني هذاك العبار عرفت. الله عرفت يعطيك هادشي الخير. كي. شكرا. ما كاين بارك الله شوف- فيك. شوف هاد البرشمه نشوف. ديالك هنايا، شوف كي داير مزيان. هذا راه تبارك الله. ما درتش معاك في هذا الشيء ولكن ماشي مشكل. ماشي مشكله، الله يعطيك الخير. الله يبارك. ولكن راه رشمه واعره. لا اخر ما كاين، اخر ما كاين. الله يعطيك الله الخير. يبارك فيك. صافي. صافي، بارك. عجباتك؟ لا مزيانه، تبارك صافي الله. نطويها لك؟ ويلي على نطويها لك، ولاش انا جايه؟ يلا هذا. صافي، اييه. تبارك الله. الله يبارك فيك. هيلا دابا نجي عندك مازال عاوتاني خيط ليا شي قفطان ما كاين حتى بحال مشكل. هذاك قفيطين زوين ديال وهذيك اللي عجباتك، هذيك اللي ليها ما لا حتى هذيك زوينه. زوينه. تبارك الله، لا زوينه. هاي. شكرا. ما كاين مشكل. الله يجازيك آمين، بخير. الله يبارك فيك. وهو هذا ان شاء الله المره الجايه. قولي لي. أنا. الجلابه عجباتك؟ ايه. زوينه هي هذيك. لا تبارك الله. والخلاص منها كماله؟ يا ويلي انت. والله يهديك. لا حول ولا قوه الا الله، ينعل الشيطان. ماشي مشكل، ماشي مشكل. اسمح لي، اسمح لي. شادهم في يدك مازال؟ والله الا شدهم في يدي نسيت. ها انت بقات 600 600 درهم. ها هي، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه. شكرا. بارك الله فيك. الله يعطيك الصحة. شكرا، الله آمين. يسهل. المرة الجاية جي مرحبا بك إن شاء وصيفط لنا الله. شي client الله ولا ان شاء نجي مرحبا الله. بك. بارك الله فيك. ما كاين الله مشكل. يعاونك. يلا الله يبارك فيك. اش داك تمشي للزين وانت يا راجل مسكين يعجبك؟ اش داني؟ اوي شكون اللي كيدق؟ شكون غيدق عليا خيتي دابا؟ اهلا زهره. لا الامونه. دخلي دخلي. يدخل لك الخير. حيدي حيدي من الباب. لا رانا غاده طالعه حيت كي شتي سيدي امين مع الخدمه والتماره والامتحانات. الله يخليك. كيجي كيبغي يتسارح وكيبغي قهيوه. راكي عارفه. واش نقول لك، ولا الشهر باقي كاع ما وصل، جايبه لي فلوس الشهر. يا ويلي من حنا بيناتنا عافلو الشهر. لا امينه ما تقوليش بحال هكا، انا عارفه باقي الشهر. هاك شتي دابا انا جات عندي واحد السيده من العائله. ايوا الله يخلف عليك وعليها، وجابت لي مسكينه واحد الجلابه cadeau. تبارك الله. هو مسكينه دارت الصواب معايا، ديما كدير معايا الصواب، فين ما كتجي كتجيب لي شي حاجه. انت مولات الخير. الله يحفظك. هو لكن الجلابه جاتني صغيره بزاف حيت مع غلاضيت، راكي عارفه بنادم مع قاعد ياكل. قاعد يدي خدامه غلاضيت. وانا فكرت تعيت، ما بانت لي حتى وحده اللي زعما تجي قدها الجلابه. قلت انا اللهم في امينه. ربي يخليك. امينه ضعيفة وداك الشيء تجي قدها. لا ولكن انايا ما على ما في اخباركش نتيا. لا. ويلي راجلي راه خياط ديال جلال بنيت البلدي. هايني راك غضاي دايرة، اي راجلك خياطة وكاع ما قلتيها. واه ما جابتش الوقت. بعدا على الاقل عنشو نخيطو عندو. وانا نوري لك ما جابتش الوقت. ربي يخليك امينه، الله يطول في عمرك. دابا انا راه بغيت نبيعها مش بشي حاجة معايا، راه طايحة على وقيله بشي 1000 درهم. انا راه بغيت نبيعها 100 درهم. بغيت نخلص حتى الضو، جاني الضو باقي وامين باقي ما تخلص. لو كي دايرة الجلابه ديال 100 درهم. ويلي انت اختي، ها جلابه ديال تبراد القلب. والله يا امينه زعما بقى فيا الحال بزاف ملي ما جاتش قدي والله. ها انت امين، ها انت اختي شوفي، ها شوفي، ها انت اختي شوفي، ها انت، ها ربي لا ما شوف ماشي قدك. جاتني فنه. والله لا 100 درهم ماشي مشكلة. وشوفي دابا انايا عندي داكشي حدو قدو، عاد تيجي راجلي في العشية صافي ونطلع لك. ويلي ما بيناتناش. هاكي حبيبتي، هاكي بصحتك وراحتك. ربي يخليك. شوفي ها انت باش نكونوا واضحين. انا راه ماشي حيت انتهزت الفرصة زعما كان على 100 درهم ولا حيت بانت لي صغيرة. اما انا نعطيك 100 درهم تا تخلصي الضو على خاطرك وجيبيها ليا. لا امينه انا جاتني صغيرة وتجي قدك. اللهم في كتيه ولا في شي حد اخر الله يخلف عليك تبعكك عليا. اللهم عتيه. الله يحفظك، الله يخلف عليك الخير. وعا ما تنسايش انا بغيت نخلص بها عاد. ماشي واش خاصك اكثر؟ لا 100 درهم تتيا. الله يحفظك. 100 درهم جاتني عا شي وقيله شي 1600 ولا ما عرفت 1700 تاع الضو. هذا ما كان. وشتك على خير. الله يحفظك. سلمي على وليدك. سلم عليك الخير والرباح. سلام. يا اختي ها هو صافي 100 درهم جات قدي سمينه، ما جاتش قدي نعطيها لكمال يحطها في المحل يبيعها. وهذه هي الجوره ولا فالها. شنو هادشي؟ الجلابه هذه الجبل لهنايا. امينه، امينه. نعم. يا كاع ما حسيت بك كاع ملي دخلتي. لا انا وليت انايا. على السلامة. ديال من الجلابه؟ ديالي. ديالك؟ ياك؟ منين جاتك؟ هوته يا كمال. انا جالسة سيدي ما عليا ما بيا، اتصونات هذيك الجاره الفوقانيه. السلام كي دايرة؟ لاباس الحمد لله. من الاخر ما نبقاش انا كيفاش هوتها ما فهمت والو انايا. جات قالت لك حكه جابت على واحد صاحبتها. شكون هي هذه؟ جارتنا الفوقانيه. عندنا مشكلة. قالت لك سيدي جابتها ليها واحد صاحبتها، لقاتها هي غلاضت، قالت لي انتيا ضعيفة. بغات تبيعها ليا. قالت لك باغا حكه تخلص على الماء والضو، بغات تخلص 100 درهم. قلت لها اويلي كاين جلابه ب 100 درهم. قلت انا شنو هاوتا جاب لي الله، الا جات قدي سمينه ما جات قدي عسيله نعطيها لكمال يحطها في الحانوت. الساعة جات قدي والله لا خديتها كمال غنخليها ليا للعيد. زوينة ياك؟ زوينة والله الا زوينة. جاتك في الطول العب هو هذاك العبار تبارك الله. والله الا بصح. شكون باعتها لك؟ جاتنا الفوقانيه. مسكينه جاتها غليظة هي، جاتها ضيقه، جاتها مسكينه. وانت جاتك هي هذيك؟ جاتني مخيرة. سبحان. هذه اللي عندها ولدها استاذ ما عرفتش. ولدها الاستاذ. امين. اللي ما متزوجش مسكين، ظريف الله يعمرها. انت ظريفة انت تبارك الله عليك. ظريف. عجباتك؟ لا بزاف. شحال بعتها لك؟ 100 درهم. ما عندهاش شي 4 اخرين ولا شي 5؟ لا قالت لك تاع وحده راه جات عايرها هكا. علاش كنقول لك هاوته؟ والله لا خديتها والله لا عطيتها لك في الحانوت غناخذها انا. والله الا مزيانه 100 درهم. ونعط الله عليك، نعط الله عليك. تكذبي عليا انا؟ ويلي انت مصاحبه مع ولدها وباغا تتزوجي به. هذا هو القالب اللي اش غديري؟ انت ما بقاش معاك العشرة، انت ما بقاش معاك العشرة، هادشي ما خدامش. ضحكي عليا انايا حيت جيت سكنت معاك في داركم، هذه ديال العشرة كمان. شوفي بعدي مني الله يرضي عليك، خليني بدي ساعة اخرى. اش غتعاودي لي؟ اش غتشرحي لي؟ وحق الله العلي العظيم، حق مولانا الا هي اللي جابتها ليا. كيفاش؟ ايه راه هي اللي جابتها لك. هي فعلا هذيك راه الجلابه ديالي، انا اللي بايعها لها، انا اللي خيطتها لها. ديال راه غلطتي. انا غلطتي. اي غلطت انايا. اش غديري؟ اخر نهار بيني وبينك، اخر نهار بيني وبينك انت. بقاش عطيني اتساع صافي، اخر نهار. شوف ورقة الطلاق ديالك غتجيك، غتوصلك حتى لهنايا. يلا الله يعاونك. ايوا جيتك ها باش تعلم. الرجال وترجاها وديرها في النساء، لا تنساها.